كوكو البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا جيت اليوم باش نهضروا على الريديوكاسيون ديال البيريني، يعني الترويض ديال الوالده اللي درت لكم عليه في اخر فيديو. البارح كانت عندي لا سيونس ديال الكيني، صورت لكم منها واحد المقطع من لا سيونس. لي زيكزارسيس اللي كنت كندير، صورت لكم واحد المقطع صغير ماشي بزاف مي واضح، يعني نوريكم فيه شنو كندير كتكون عندي الحصه. وجيت اليوم باش نهضر لكم على الماتيريال اللي كنستعمل واللي عطاتني الكيني باش نشريه. هو سهل، ملي كندير الترويض ساهل، ما كندير غير تنزير وكنرخي باش الوالده تقبط بلاصتها. دونك غنوريكم الماتيريال اللي عطاتني باش نشري. وواحد شريت انا دي بول اللي تا هما كيخدموا الوالده، العضلات ديال الوالده باش كيرجعوا لبلاصتهم، وهادو كتخدموا بهم غير في الدار. دونك انا غنوريكم كلشي، غنبارطاجي معكم كلشي اليوم، وان شاء الله تستافدوا منه بحال اللي انا كنستافد منه. اول حاجه الماتيريال اللي عطاتني نشري هي هذه هي لا صوند. انا غنحط لكم الصورات ديالها وداكشي واضح. دونك لا صوند هي هذه اللي كنستعمل. دونك هي بحال هكا كتجي، هذه هي اللي كتخدمي بها الرحم، يعني هذه هي اللي كتحط تبلاصيها في لو فاجين في جهه الوالده. وهذا السلك هذا كيتبرونشا مع لاباري اللي عندها تما. كتبرونشي لابارير، انا مصوره لكم لابارير اللي كتبرونشي معها هاد جوج سلوكه. وعاد عندهم اون ابليكاسيون اللي مي كنزيروا وكنرخفوا على هاد لا صوند هادي، كتشوف واش تزيري مزيان، واش الوالده مرخيه ولا كتزير. فوالا، يعني هذه هي اللي كنخدموا بها. من هاد الساشي كاينه لا صوند، كيجي معاها واحد الكتاب اللي كيشرح لينا كيفاش كتستعمل. المهم هي كتشرح لنا كيفاش كنستعملوها وكلشي. المهم هو هنا تيشرحوا اكثر. هذه كتجي باش كتلصقيها هنا باش تبغي تجبديها. كاينين جوج، كاين هذا وكاين المربع، هما جوج ملي كتبغي تجبدي لا صوند. دونك فوالا، هادو هو هكذا كتجي الساشي. نعطيكم حتى الثمن ديالها، انا خديتها من لا فارماسي هنايا، كاينه حتى في امازون، كاينه بزاف في لي سيت ديال اللي تيبيعوا لي برودوي فارماسيوتيك. دونك ملي كنديروا هاد لا صوند هادي ما كديريش دي زيفور باش تخدمي الوالده. ملي كنديروا هاد لا صوند هادي كتبعي واحد لو غراف اللي كيكون في البيسي عندها، كتعطيك بحال واحد الرسومات. اما لا باغ كتكون واحد الخط غادي هكا، خصك الوالده ديالك تكون مرخيه، تدوز 30 ثانيه. موراها كتجي صوره اخرى فيها بحال رسمه بحال هكذا دايره، ولما طلعت الخط تيكون طالع ما خصك تزيري. كان طالع بزاف تزيري بزاف، كان طالع غير شويه كتزيري شويه. المهم هي غادا كتخصك تزيري بشويه وترخفي، تزيري وترخفي. هنا بداك التزيير والترخاف هو باش العضله الرحم كترجع لبلاصتها. ابخي كاينين دي زيكزارسيس اخرين من غير هادو. ملي كتمشيش لعند الكيني كديري دي زيكزارسيس، ما تمشيش عند الكيني وغاديرهم، حيت اي واحد يقدر يديرهم من راسو. هاد لي زيكزارسيس كديرهم من راسك، كتكون ان اكزرسيس دو ريسبيراسيون ديال التنفس. تتنعسي على ظهرك، ديري بطابي ولا فوق فراشك كاع، تكوني ناعسه على ظهرك، تجيبي رجليك غادي تنيهم. انا غنعطيكم لي موفمون نحطهم لكم في لا فيديو. تنيهم وتبداي تزيري وترخفي، تزيري 30 ثانيه، نتنفس ونزير 30 ثانيه، نزير الفاجين ديالي مزيان، الرحم ديالي مزيان، و30 ثانيه نسوفلي ونرخي.
وندير هاد لي مومون، هاد ليكزارسيس خصني نديرو 30 دقيقه في النهار. الا درتيها 30 دقيقه في النهار لمده 2 سيمانات، راه انت غتحسي بان كاين نديروا هاد لي زيكسارسيس مده 2 سيمانات، راه المراه كتحس بان راه كاينه نتيجه. ما كتبقايش تحسي كاين بحال شي حاجه هو تيكون ان ديرونجمون لتحت، شي حاجه هابطه لك من التحت، ماشي هابطه، هي بحال تقل، تحسي بالتقل من التحت، كتحسي ما كايناش واحد الراحه ملي كتبغي تحركي، كتكون واحد لاجين، ما كتكونش واحد مرتاح مزيان في تحركات اليوميه. داكشي حتى لا فويت اورينير، هو الواحد ما تيقدرش يبقى يقبض البوله. هاد القبض ديال البوله ما كاينش غير عند الناس الكبار، هاد البوله ما كيقدرش الواحد يقدر يحبسها حيت العضلات الرحم تيكونوا مرخيين بزاف. سي ان طابو اللي العيالات ما كيهضروش عليه، الوغ كو سا اكزيست. البنات يكونوا باقيين صغار، عيالات باقيين صغار يعني ماشي اجي، وما تيقدروش يحبسوا البوله. واحد ديما خصو الا كان عنده بحال هكا ما يحشمش، يمشي لعند الطبيب يسول، ماشي عند الطبيب ديال العيالات يسول. فاصون الطبيب ديال العيالات واخا ماشي ضروري خصنا نتسناو حتى نكونوا عندنا شي حاجه، ولا ما لي راجل ما كيجيوناش، ولا حاسين براسنا ماشي هما دوك، عاد خصنا نمشيو لعند الطبيب ديال العيالات. ان جينيكولوج الطبيب ديال العيالات خصنا نمشيو عنده او موان مره في العام، باش الواحد يدير ان تشيك اب، واحد يشوف راسو واش كلشي عنده مزيان. حيت الرحم ديال المراه شي حاجه اللي ما كنشوفوهاش، راه ماشي يد ماشي وجه، راه شي حاجه ما قدروش حنا نشوفوا شنو واقع فيها. داكشي خصنا نمشيو عند الطبيب ديال العيالات، واحد يمشي غير مره في العام وي باش يكون حتى هو مرتاح، ما يكون ماشي يجيو داك لي كيس تيجيو حتى الاخر تلقى راسو الواحد ما كيجيوش لي ريغل، ولا عنده تيجيو لي دولور، عاد تلقى عنده كيس اللي وصل لواحد الحجم كبير. علاش؟ حيت دازت 3 سنين 4 سنين 5 سنين عمرو ما مشى لعند الجينيكولوج، مشى عند طبيب العيالات باش يشوف واش كلشي غادي مزيان. هذه ضروريه. زائد ثاني حاجه الفروتي كدار كل عامين، شاك 2 زون المراه خصها دير الفروتي باش تعرف بان كلشي كاين مزيان، كلشي مزيان، ما كاينش ان بروبليم. الفروتي ضروري تدار كل عامين، ماشي الواحد يديرها مره في حياته وينسى، ولا يكون كاين شي عيالات اللي عمرهم ما داروها في حياتهم الفروتي. سا سي با بيان، ضروري الفروتي تدار باش الواحد يتبع الحاله ديالو. الواحد راه غادي تيتقدم في السن وما تعرفش شنو تيقدر يوقع. سي با ان بروبليم جينيتيك، راه ماشي داكشي وراثي، حيت ما جدودنا ولا مواتنا ولا ما جاتهم شي حاجه في الرحم ديالهم بان احنا ما غتجيناش. سي بور سا كل واحد خصو يمشي عند الطبيب ديال العيالات، كما قلت لكم كل مره في العام، مره واحده في العام، باش يكون مرتاح. يمشي يقول انا جيت غير باش تشوف واش كلشي عندي مزيان وصافي. راه هي كدير لكم ايكوغرافي بسيطه، راه ما كدوش اكثر من 45 دقيقه عندها، وتمشيو فحالكم. المهم هذا موضوع اخر، هذا غير بين قوسين نصيحه لله، لان داكشي واحد ما خصوش يتماطل على بحال هاد الحوايج. ثاني حاجه لي بول اللي قلت لكم خديت، هاد لي بول هما اللي كيتسموا اللي معروفين بلي بول دو غيشا. هادو لا كيجيو بحال هكذا، لا بواط فيها 3 ديال لي بول. الوغ كتجي معاهم هاد الورقه اللي كتقول لكم، نوريها لكم منين ما نصورها لكم، كيف نصور لكم الورقه ديال الاستعمال، طريقه الاستعمال. هما كيجيو هكذا 3 ديال لي بول. البول الوسطانيه هي كتجي بحال هكذا. الى كنتو كتسمعوا فيها واحد بحال كره ديال الحديد، هاد الكره ديال الحديد هي اللي كدير لي موفمون لي زيكزارسيس، هي اللي كدير ليكزارسيس بلا نتوما ديروا حتى شي حاجه. هي هاد الحديد، هاد الكره ديال الحديد اللي كاينه لداخل ديال لابول هي اللي كدير ليكزارسيس في بلاصتكم. دونك هذه هي اللي كنبداو بها. اول وحده كدار هنا في الورقه ديال طريقه الاستعمال، تيقول لك البول الاولى فيها 45 غرام. هاد البول الاولى كدار 30 دقيقه في النهار لمده 2 سيمانات، كدار لمده
2 سيمين، 2 سيمانات كنديروا هاد لابول. وهنا عطينا حتى الطريقه ديال الاستعمال ديالها حتى هي راه غنصورها لكم ونحطها لكم. هذه كدار مده 2 سيمانات نورمالمون. الا كانت الوالده عندكم هي تقول لكم ديروها وتخدموا عادي في الدار، يعني تمشيو هي ما ديروهاش تكونوا خارجين الزنقه، خاصها تبقى ديرها غير نص ساعه. تكونوا نهار لا تكونوا جالسين، ملي تكونوا في الدار غتشقاو في الدار، تخلي الكوزينه طيبي ديري داكشي اللي كديري كل نهار. هادي تديريها وكتحركي عادي. العيالات اللي عندهم العضله ديال الوالده طايحه بزاف، الا درتوها راه غطيح. الا كنتو غادي تحركوا راه ما غتقبض لكمش بلاصه، غادي طيح. سي نورمال حيت العضله الرحم مرخوفه كتهبطها. علاش مي اول استعمال ديروها وجربوها. الا وقفتوا وتمشيتوا عادي وما هبطاتش سي تري بيان، يعني راه ما عندكمش الوالده مرخوفه بزاف. الا طاحت لكم سي نورمال، غتمشيو غادي تنعسوا على داركم وديروا داك ليكزارسيس ديال لا ريسبيراسيون 30 سكوند ونرخي 30 سكوند. انا كنزير الرحم ديالي كنزيرو 30 سكوند 30 ثانيه وكنرخفوه 30 ثانيه. هذه هي الاولى اللي كنبداو بها 2 سيمانات. كتجي الثانيه هي عاد وريها هنا في الصوره اللي فيها 2 الثانيه والثالثه فيهم بحال هكا كيجيو. هادو فيها 87 غرام. هذه كدار حتى هي الثانيه تدار 30 دقيقه في النهار. هذه كدار مده بين 2 3 ديال السيمانات، بين 2 حتى 3 ديال السيمانات. ونفس الشيء نورمالمون ملي غتبداو ديروا هذه راه ما غطيحش لكم، لان ديجا غتكون العضله الرحم بدات كتزير بهذه. دونك هنا واخا تحركوا بها راه ما غطيحش لكم. هي كتبقاو بها حتى 3 ديال السيمانات. الثالثه يعني راه فينال اللي فيها 103 غرام. هذه كدار نفس الشيء، راه كلهم كيداروا 30 دقيقه في النهار 30 مينوت باغ جور، وكدار هذه لمده شهر. الاخرانيه كنديروها لمده شهر وابخي سي. هادو انا دابا نعطيكم الثمن ديالهم بشحال خديتهم، ما غاليينش بزاف. الوغ هادو انا شفت لكم الثمن ديالهم شحال خديتهم. هادو خديتهم ب 17 اورو 17 اورو. ولا صوند خديتها من لا فارماسي كدار ب 20 اورو. هادي تقريبا 200 درهم، وهادو تقريبا 150 درهم 160 درهم. تجي معاهم انا قلت لكم راه حط لكم المود ديوتيزاسيون ديالهم، الطريقه ديال الاستعمال. وهذه هي الطريقه ديال الاستعمال ديالها. هذه نتوما ما غتنفعكمش الا ما مشيتوش عند الكيني. دونك هذه حتى تخدم بواحد لابليكاسيون هي اللي كتحبب هاد التحديدات اللي كاين هنا. هادو هما اللي تيشوفوا شحال زيرتي وشحال رخيتي، واش زيرتي بزاف ولا رخيتي بزاف. دونك هذه نتوما الاستعمال ديال الدار ما غاديش تنفعكم. باغ كونط هادو غينفعوكم. العيالات اللي عندهم الوالده مرخوفه بزاف وعندهم دي فويت اورينير ما تيحبسوش البوله بارفا تتزهق لهم كاع البوله، يمشيو لعند الطبيب ديال العيالات ويقولوها ليه راه داكشي كيجي من الوالده كتكون مرخوفه. بارفوا انا ماشي طبيبه، دونك انا نهضر لكم غير اللي كا النتيجه ديال ملي تكون الوالده مرخوفه شنو كدير. راه كدير البوله ما كنحبسوهاش وكتجينا حتى تقدر تساق البوله في بوان. دونك الا قال لكم على لا سونط راه كتجي الا عنده الماتيريال باش تخدموا يخدم بهذه، راه هذه هي لا سونط اللي كيخدموا بها. الا ما غتمشيش لعند الكيني وبغا تخدمي في دارك بحال هادو ينفعوك بزاف. راه كاينين هادو اللي كيخدموا بلا ريسبيراسيون زير هذا، ولا تكوني واقفه وكتخدمي في الدار. وكاين وحدين اللي كيكونوا بلا تيليكوموند تيخدموا بالضوء، حتى هما كيبقاو يزيروا ويرخفوا يزيروا ويرخفوا. هادوك اللي بلا تيليكوموند حتى هما بنصورهم لكم ونحطوا لكم في على فيديو. هادشي اللي كاين، هذا هو الموضوع اللي جيت نهضر لكم عليه. تنتمنى
اللي يكون موضوع نفعكم بزاف. انا بارطاجيتها معكم حيت علاش بغيت نهضر لكم على هذا الموضوع، حيت بزاف د العيالات كيعانيو من الهبوط ديال الرحم، وما تيهضروش عليه، ما سي كوم ان طابو، واحد ما تيقدرش يقولها. راه الترويض ديال الرحم راه كيبقى حتى ل 90 عام. راه مرا ديال 90 عام وتقدر تمشي دير الترويض ديال الرحم. راه ماشي حيت المراه كبرات وشرفات وصافي كتقول صافي انا كبرت وشرفت وولادي كبروا وهذا راه ما عندي ما ندير. لا، راه بحال الطب ديال العيالات، ضروري خصنا واحد يمشي يشوفو كل، قلت لكم مينيموم كل مره في العام. والترويض انا اليوم غنمشي ندير لا سيونس ديال الكيني، فوالا اللي غنبارطاجيها معكم. ماشي كاع لا سيونس مي دي بيت سيكونس من لا سيونس، باش تعرفوا كيفاش كيفاش كندوز هاد لا سيونس، لا تكنيك اللي كيخدموا بها لي كيني وشنو اخر، ونوريكم الماتيريال اللي خدامين به و لا سوند اللي شريتها وكنخدم بها في لي سيونس ديالي. غنوريها لكم ونحط لكم لا فوتو ديالها ونحط لكم حتى لو سيت الا بغيتو تاخذوها. و فوالا دونك نشوفوا من بعد. نخليكم معايا تشوفوا لي كورب كيفاش ليكزارسيس يبقى. دونك كي كتكون باين هكا خصنا نبقاو مخيه، وراها كيجي هذا انا كنزير. سي با ايفيدون افيك التليفون، مي بون باش نوريكم. مرة كيجي هاد البيك هنا، خصني نبقى نزير بزاف، خصني نطلع لفوق ونهبط نزير. والبنات الوغ الفيديو ها هو سالا. كنتمنى تستافدوا من هادشي اللي درت لكم عليه، من هذا الموضوع ديال اليوم. وريتكم الماتيريال اللي خدامين به، وريتكم لي سيكونس عند الكيني. دونك كنتمنى تكونوا هادشي ينفعكم وتجربوه بيان سور، وكنقول لكم على بروشين.